ده زي ما انتم شايفين كده سلك مستقيم نحاسي اهو. السلك ده حاطينه على باغه بلاستيك كده شفافه، بحيث ان السلك ده عمودي على المساحه. انت في بحر الظلمات. يعني احنا هنا كده ممكن لو عملنا زوم شويه كده للكاميرا هنبين ان السلك فعلا عمودي على المساحه. ايوه بالمنظر ده، ادي السلك عمودي على المساحه. وبعدين هنجيب براده حديد. برادة الحديد هنوزعها بانتظام حوالين المساحة اللي حوالين السلك. يعني لا احط هنا شوية كمان، ايوه وزع لا حبة هنا كمان، تمام ايوه الله يبارك لك، تمام كده. وبعدين هنمرر تيار كهربي في السلك. شايفين خطوط المجال؟ لا مش واضحة، لازم نطرق طرقات خفيفة. طيب يلا بينا نقعد نطرق طرقات خفيفة كده اهو. الحلاوة دي. مع الطرقات الخفيفة واضح ان خطوط الفيض فعلا او البرادة خدت شكل دواير متحدة المركز، مركزها السلك، متزاحمة. كلما اقتربنا من السلك وكلما ابتعدنا عن السلك الخطوط تبدأ تتباعد. لو كنا زودنا شدة التيار كان خطوط الفيض تزاحمت أكتر. ناجح وموفق بإذن الله. أشطر أب، تعليمك بقى أشطر.